سلام العائله لا فامي ديال قناه داري زوينه. مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله كيف وعدتكم غادي نتعرفوا كيفاش ممكن نفرشوا الصالون ديالنا باربعه ديال الشكالات. ثانيا غادي نعرفوا كل صالون كيفاش ممكن نفرشوا له التوب ديالو، كل صالون كيفاش ممكن نحسبوا له الطريقه ديال التوب ديالو. شحال من واحد باغي يشري التوب ديال الصالون ديالو وما عرفش كيفاش يحسب المتراج، كيفاش يخرج هذا المتراج، خصوصا في هاد السنين التاليه ولا الصالون كيتخدم بزاف ديال التواب. كتلقى الصالون داخلين فيه جوج ديال التواب، ثلاثه ديال التواب، ممكن ربعه ديال التواب، وممكن خمسه ديال التواب كذلك. في هاد لا فيديو هادي جبت لكم اربعه ديال النماذج ديال لي صالون اللي هما الاكثر استعمالا اللي كيتستعملوا بزاف. اول نموذج عندنا هو الصالون ديال ال. كاين اللي عنده صالون كيخدم صالون ديال ال ولا سيجور ديال ال بالفروماجه. ثاني نموذج عندنا هو الصالون مفتوح، كيجي صالون مفتوح جاي عريض كيجي على ثلاثه ديال الجهات. ثالث صالون عندنا هو الصالون اللي كيجي بالطول، الصالون اللي كيجي بالطول. ورابع صالون عندنا هو الصالون عاوتاني اللي كيجي بالعرض وكيكون فيه السداري من هنايا. يعني هاد الربعه ديال لي صالون، هاد الربعه ديال النماذج هما اللي كيكونوا كثار بزاف. يعني بالتجربه ديالنا كنشوفوا تقريبا هاد لي صالون هما اللي كيكونوا كثارين. اول حاجه غادي نبداو بها، نبدا لكم بهاد ال. مثلا عندنا هاد ال هادي اللي نفترضوا عندنا هنايا 2 متر و70، من التالي حتى التالي عندنا 2 متر و70، ومن التالي حتى التالي عندنا 2 متر و70. ديما هاد الفروماجه هادي كتكون فيها 90 سنتيم، ديما كتكون فيها 90 سنتيم. هاد الشيء الا كان عندنا العرض ديال 70 سنتيم، الا كان عندنا العرض ديال السداري ديال 70 سنتيم، ديما هذه كتكون فيها الفروماجه 90 على 90. كانت هنا 75 في العرض، ديما كتزاد هنا 5 سنتيم. يعني هنا كانت 70، هنا تكون 90 على 90. كانت 75 غتكون هنا 95 على 95. كانت هنا 80 غتكون متر على متر. يعني هنا الا ملي كتزاد 5 سنتيم كتزاد حتى هنايا، تزاد 10 سنتيم ولا 80 كتولي هنا متر. هذا هو القياس ديال الفروماجه. يعني مثلا هنا من هنا لهنا عندنا من هنا لهنا 2 متر و70، غادي نحيدو منها 90 غادي تبقى لنا متر و80. هاد المتر و80 اللي عندنا من هنا لهنا بحال دابا كنشوفوه غير عيننا ميزاننا هاد 2 متر و80، يعني اوتوماتيكمون الخديه غتكون فيها 80 85 90. هادو هما النماذج اللي كيتخدموا دابا. يعني غادي نشوفوا من هنا لهنا عندنا متر و80، غادي نقسموها على جوج غادي تعطينا 90 90. يعني هنا مثلا غادي يكونوا عندنا جوج خدادي، مثلا جوج خدادي ديال 90 90. غادي يكونوا هنا جوج خدادي ديال 90 90. وهنايا هاد الفروماجه راه درناها داخله حتى لداخل، يعني هاد الفروماجه حسبناها داخله حتى لداخل. وإلا كانت خلاص بلو كوان بطبيعه الحال الا كانت بالكوان راه كتكون نفس هاد الخديه، القياس ديال هاد الخديه اللي هنا هو اللي تيكون هنا، يعني هي تتكون وحده. مي الا كان الفروماجه بلا صندوق راه بطبيعه الحال كيكونوا جوج ديال المخاد، يعني كتكون هنا خديه وهنا خديه. بالنسبه لنا الفروماجه اللي فيها 90 على 90، يا اما كنديروا خديه ديال 90 وهنا خديه ديال 80 باش يلاه ما كيفوتوناش هاد البلايص. يعني يا اما كنديروا خديه ديال 90 مع خديه ديال 80، ولا كنديروا جوج خدادي ديال 85 85. اولا الا ما بغيناش نضيقوا بزاف ممكن نديروا خديه غير ديال 80 مع ديال 80، حيت اوتوماتيكمون ملي كيتلاقاو مع بعضياتهم راه يلاه تيشدوا لنا هذا الكوان كله. يعني يا اما 90 على 80 خديه وحده فيها 90 وحده فيها 80، يا اما نديروا حنا باش ننيو راسنا نديروا مثلا غير 80 80 اولا 85 85 حتى هي تجي مزيانه. كان الصندوق ديك الساعات، كان الصندوق مثلا، كان الصندوق راه ديك الساعات كنديروا خديه هنا وحده كبيره فقط. هادشي اللي كاين. بالنسبه للطريقه ديال الستيل، مثلا هنا عندنا جوج خدادي وهنا عندنا جوج خدادي، كنخدموا ديما الديبارات. ديما الديبارات مثلا كيجي في النص ديال الخديه وكيهبط مع التلميطه. يعني يا اما مثلا يجي نص في هذه الخديه ويهبط مع التلميطه، يا اما مثلا كاين اللي كيبغيه مثلا هاد الديبار هذا يكون غير في الخديه، غير في النص ديال الخديه، يكون هاد التلميطه هذه كلها اني سامبل.
او كاين اللي كيبغي مثلا كتكون هاد الديبار اللي في النص د الخديه هو اللي في النص ديال التلميطه، على حسب الاختيار ديال الانسان وشنو بغى. يعني كل واحد وشنو بغى. مثلا الا كانت بهاد الطريقه هادي، هذا كيبقى كله بالاني سامبل، ومثلا هاد الخديه تقدر تجينا عامره كلها. بالنسبه هاد الحاله الثانيه حتى هذه كذلك ممكن تجي هذه عامره، ممكن تجي هذه عامره، يعني اللي يجي على هذا الشكل. يا اما كيف قلنا يجي الديبار كله هابط حتى لهنا النص، يعني الخديه زائد التلميطه، ولا ممكن يجي غير في الخديه فقط بلا تلميطه، والتلميطه تكون هذه كلها اوني وهذه كلها اوني. هذا كندويو على مثلا صالون ديال ال ولا سيجور ديال ال فقط. بالنسبه لهاد الخديه الثانيه هادو اللي عامرين كلهم لا فاصاد ديالهم عامره، ممكن يكونوا دوبل فاس. يعني مثلا هذا فاس في الشكل كله عامر، والفاس الثاني يكون فيه النص عامر، النص فيه الموتيف فيه الزواقه، والنص يكون سامبل. بالنسبه للملاقي ديالو بطبيعه الحال كنديروا له جوان كرو، كنديروا له واحد الباندا اللي هي كتجي زوينه بطبيعه الحال. بالنسبه غادي نوصلوا دابا للاختيارات ديال التوب. شحال غادي يخصنا ديال التوب؟ مثلا كيف قلنا دابا هذه 2 سبعين راه كاينه من هنا حتى لهنا، ولكن هذا الفريش اللي هذا راه فيه يلاه متر و80، يعني 1.80 متر و80. بالنسبه لنا هاد المتر و80 اللي عندنا من هنا حتى لهنا، ديما ملي كنبغيو ناخذوا التلميطه كنشوفوا هذا الفراش هذا شحال فيه. مثلا هذا الفراش هذا فيه متر و80، كنديروا متر و80 زائد 30 زائد 30، متر و80 زائد 30 اللي غتهبط هنا زائد 30 اللي غادي تهبط هنا، يعني متر و80 نزيدوا عليها 30 نزيدوا عليها 30. بالنسبه للفروماجه، هاد الفروماجه كتاخذ 2 متر و50 ديال التوب، كتاخذ 2 متر و50 ديال التوب. بالنسبه نديروا دابا هذا هابط حتى لهنا مثلا. بالنسبه مثلا هذا جينا نخدموا له 2 نواع ديال التوب، يعني التوب اللي كيمشي هنا في الديبارات كاين ها واحد وها واحد، وهذا نيت هو اللي كيمشي هنايا. يعني هذه في حالات كنا غناخذوا 2 موديلات ديال التوب، يعني الاني سامبل واللي فيه الموتيف. يعني هذا التوب اللي غنخدموه هنا واللي غنخدموه هنا هو اللي غيخدم في الفروماجه ولا يخدم في الخدادي. في حالات كان هذا التوب هذا اللي غادي ناخذه فيه الموتيف الكبير، الزواقه الكبيره والزواقه الصغيره ديالو وعاد السامبل ديالو، ديك الساعه ديما الزواقه الصغيره هي اللي نخدموها في الديبارات. الديبارات هو الاول ديال الصالون، هو البديه ديال الصالون ولا البديه ديال السيجور. المهم البديه ديال داك الفراش اللي عندنا هذا هو الديبار. يعني الزواقه الصغيره مثلا تكون هنايا في الخديه وفي التلميطه، وتكون هنا في الخديه وفي التلميطه، والزواقه الكبيره هي اللي تكون عندنا هنا في الفروماجه. او لكن حل اخر هو هاد الزواقه الصغيره تكون عندنا هنايا في الخديه في النص خديه وفي التلميطه، وعاوتاني تكون هنا في النص خديه وفي التلميطه، وتكون كذلك في الفروماجه. يعني الزواقه الصغيره تكون في الديبارات وتكون في الفروماجه، الزواقه الصغيره تكون في الديبارات في الخديه وفي التلميطه، في الخديه وفي التلميطه وتكون في الفروماجه. الزواقه الكبيره هي اللي تكون في هاد 2 خدادي. بالنسبه لهذا غادي يبقى لنا اني سامبل، بالنسبه لهذا غادي يبقى لنا اني سامبل. هاد الطريقه اللي هي بسيطه، يعني ديما غادي نشوفوا شنو عندنا من التالي للتالي، اولا شنو عندنا في هذا الفريش الا كان ديجا مصوبين البونج. ديما نشوفوا هذا الفريش هذا شنو عندنا، ونشوفوا يا اما نقسموه على 2 يا اما نقسموه على 3 يا اما نقسموه على 4، وديما في حدود ال 75 الفوق، 76 78 80 85 90 95، ممكن نديرو حتى المتر. هذا ما كان غير هو الخدادي ديال المتر الكبارين من الاحسن كيكونوا في نماذج مثلا في الصالونات اللي هما كبارين باش يعطيو العين وعاد تيبانو. ملي كيكونها بحال دابا هكا ال، من الاحسن الخديه ديال 80 85 الماكسيموم باش كتجي حليلوه وباينه. في حالات مثلا كاين اللي كيكون عنده هاد متر و80 اللي عندنا حنا هنايا، عندنا مثلا جوج 20، راه ممكن نديرو 2 خدادي ديال مثلا 90 وهاد الشويه اللي بقى لنا هنايا نديرو فيه 2 ديال لي بتي كوسان، يعني 2 خديات صغارين. ممكن الا كانوا مثلا ما بغيناش نكبروا هاد الخدادي يبقاو مثلا في حدود 90،
هاد جوج خديديات اللي غيبقاو لنا هنايا نديروهم جوج ديال لي بتي كوسان، مثلا تبقى 40 سنتيم تجي لي بتي كوسان. هذا نموذج ديال هاد ال. مازال غادي نجيو للنموذج الثاني والنموذج الثالث والنموذج الرابع، كل واحد غادي نفسر لكم وكل واحد غادي نعطي لكم بتفصيله. مثلا هذا درنا فيه الديبارات ودرنا فيه الاني سامبل ودرنا فيه هذا الخدادي، هذا غادي نديرو لكم بشكل اخر مغاير على هذا، وكذلك هذا غادي نفرشوا لكم ان شاء الله بشكل اخر مغاير على هذا وهذا. هذا كذلك ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا له ديزاين مختلف على هادو عاوتاني بثلاثه، وكذلك غادي نديروا له الكيفيتا ديالو كذلك، حتى هي غادي نعطيكم التوب ديالها شحال غادي خصنا فيها. كذلك هنا بالنسبه لنا غادي نرجعوا لهاد ال، غادي نرجعوا لهاد ال. هاد ال خدينا الميطه من هنايا حتى لهنايا، مثلا من هنا حتى لهنا عندنا 180، قلنا غنزيدو 30 في 30. بالنسبه للفروماجه كيف قلنا 2 متر و50، هذه الفروماجه. بالنسبه للخدادي هاد الخديه مثلا عندنا ديال 90 90 90 90. ديما الخديه الا كانت الزواقه نورمال، الا كانت الزواقه نورمال مثلا هذه خديه ديال 90 سنتيم غادي ناخذوا متر ديال الثوب، غادي نزيدوا 10 ديال السنتيم. يعني الا كانت خديه اللي 80 غيخصنا ليها 90 سنتيم ديال الثوب، كانت خديه ديال 90 سنتيم يخصنا ليها متر ديال الثوب. هذا الشيء الا كانت الزواقه كتقلب، الا كانت شي زواقه شي موتيف التلميطه اللي بغيتو كتقلب. مي كاينين واحد النوعيه ديال الثوب ديال الاثواب اللي البوكي اولا الزواقه ديالو كتجي واقفه ما يمكنش تقلب جنب. في هذيك الحاله غادي يخصكم كل خديه متر 20 ديال الثوب، كل خديه متر 20 ديال الثوب، سواء كانت الخديه 90 اولا 80 اولا 70 اولا 95 اولا متر، كما كانت غادي يخصك متر 20 لكل خديه. لكل خديه غادي يخصك متر 20 ديال الثوب. هادشي كندوي على واحد النوعيه ديال الثواب اللي كتكون الزواقه فيهم واقفه اوتوماتيكمون، الزواقه خصها تجي واقفه ما يمكنلاش تنعس. ولكن كاينين نماذج اللي ممكن تنعس هكا ولا هكا كما كانت بحال هادوك ديجا الخديه عندك ديال 80 خصك 90 سنتيم ديال الثوب، عندك خديه فيها متر خصك متر 10 ديال الثوب، ديما زيد 10 ديال السنتيم. بالنسبه لحاجه واحده اخرى مثلا غادي تقول لي ودابا هذه عندنا فيها النص وهذه عندنا فيها النص، مثلا هذه الخديه هذه عندنا فيها النص وهذه فيها النص، هذه الخديه زائد هذه الخديه غادي نجي هذا النص خديه، هذه الخديه اللي فيها النص وهنا خديه فيها النص كتسمى باتشوا. هذه الخديه مع هذه الخديه بحالي غادي يخصك مثلا هنايا قلنا عندنا 90، بحالي غادي يخصك متر من هذا الثوب اللي فيه الزواقه ومتر من هذا الثوب اللي هو سامبل فقط. هادشي اللي كاين. يعني مثلا هادشي كيف كنقول الا كانت هذه فيها نصاص وهذه فيها نص غادي نجمعوا بحال عندنا خديه عامره غادي نجيبوا لها قياس خديه ديال الثوب وبحال قياس خديه خاويه بالثوب سامبل. هادشي اللي كاين. بالنسبه هادشي اللي حسبنا الثوب راه حسبنا من هنا حتى لهنا، ولكن الا كان غادي نديروا هاد الديبار هابط حتى لهنايا راه بطبيعه الحال كان مثلا هذه عندنا فيها خديه ديال 90 سنتيم يعني النص ديالها هو 45، يعني هاد المتر و 80 كنقصوا منها هاد ال 45 وكنشوفوا شنو بقى لنا من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا، يعني كندويو غير على السامبل وغادي نزيدوا عليه غير 30 وحده. هذا ما كان. بالنسبه لهاد الديبارات عاوتاني، هاد الديبارات اللي عندنا هنا وهنا ديال الفراشات غادي نشوفوا شحال خصنا ليهم ديال الثوب. غادي خصنا هاد 30 سنتيم اللي غتكون طالعه وهذه هنا 30 سنتيم اللي غادي تكون طالعه، وهنا عندنا مثلا 45، يعني 45 وال 45 90 سنتيم و30 و30 60، يعني 60 متر 20 متر 30 متر و40 متر و50، بحال غادي خصنا متر و50 ديال الثوب لهاد جوج فريشات لهاد ديبارات، لا هذا ولا هذا. كيف قلت لكم مازال غادي ندوي لكم على هاد النماذج بثلاثه بهم ان شاء الله. ما تنساوش تشجعونا بلي لايك ديالكم ولي كومونتير ديالكم كيهمونا بزاف، وما تنساوش بارطاجيو لا فيديو مع الاهل ديالكم مع الاحباب ديالكم مع الاصدقاء ديالكم. على بركه الله نبداو في هاد النماذج ديال هاد الصالونات الاخرين. باش ما تدوزنيش واحد القضيه مهمه بالنسبه لهاد العبار اللي عطيناكم هنايا، هذا النيط بالنسبه الى تبدلت الطريقه ديال الخياطه وكانت عندنا هنا الجيبه، كانت عندنا هنا الجيبه اولا كانت عندنا اللسان، يعني اللسان هي داك الباندا اللي كدوز هنا في لون مختلف وكدوز هنا كتجي ما بين هاد الملاقي وهاد الملاقي، راه في بعض الاحيان غير داك الباندا
التحتانيه اللي كتسمى الجيبه ممكن تاخذ لنا 10 ديال السنتيم، وعاد الطويه اللي كتكون من هذا الثوب هذا اللي فيه الموتيف، والطويه اللي كتكون فيه هذا السامبل، يعني غير هذه ممكن تاخذ لنا 20 25 سنتيم زايده في الثوب. هادشي اون جينيرال الانسان الا بغاه باش ما يديرش حسابه، ديجا هاد الثوب الموتيف ياخذ منه متر زايد، والثوب السامبل ياخذ منه كذلك متر زايد. هادشي الا كان عندك عبار صغير. كاينه واحد القضيه واحده اخرى اللي دابا حاليا راه كنديروها بزاف وكيبغيوها بزاف ديال الناس، بحالات هاد السامبل هذا، بحالات هاد السامبل هذا كان مثلا بالماطلاسي، ممكن يكون سامبل ولكن الطريقه يتخيط بالماطلاسي. الا تخيط بالماطلاسي عاوتاني راه كل متر كيتزاد فيه 30 سنتيم، كل متر كيتزاد فيه 30 سنتيم. هذه باش ما نساوهاش عاوتاني لانها مهمه بزاف. وحاليا دابا لي صالون بزاف حتى هما كيطلبوا لنا الناس منهم الماطلاسي، حيت ولا حتى هو ضروري حاليا وكيعطي الصراحه منظر، حتى هو كيعطي المنظر. وكاين اللي ما كيبغيش عاوتاني، كاين اللي كيتهرب منه، كاين اللي كيخاف منه، كاين اللي كيقول لك غادي يجمع ليا الوسخ، على حساب الاذواق كتختلف بطبيعه الحال.